راديو 6 تونس، الراديو اللي يسمعك. صحتك أبجل، صحتك أبجل. صباحكم بالخير ومرحبا بكم في صحتك أبجل مع الأسعد اللي قدم لكم النصيحة اللي تفيدكم وتهمكم. كما تعرفوا شتاء وطقس بارد وبرشا ناس تعاني من مشكلة الزروس، ويقول لك اسأل مجرب وما تسألش طبيب، والوجيعة والغب المنفوخ. نعرفوا الزرسة ما تحبش الهواء البارد، الوجيعة هذه الله لا يوريها الحبايب. ما نصيحتي ليكم تاخو شوية قرنفل وتحطها تحت الزرسة اللي توجع فيك وتمغضها لمدة ساعة ولا ساعتين. زاد نعطيك طريقة أخرى نافعة برشا، تاخو سنة ثوم وتشقها على اثنين وتحطها في الوذن من شيرة الزرسة اللي توجع فيك، وهكا تمص الوجيعة الكل، وإن شاء الله لاباس، ونتمنى لكم صحة جيدة الناس الكل. صحتك أبجل، صحتك أبجل.